تنسى الاشتراك والقناة وتفعيل جرس الاشعارات. مشاهدة ممتعة. اوف يا ربي، وينهم هذولا؟ خلص النهار والدنيا صارت الظهر والهسه ما جوي، على اساس نروح على البحر. اي ماما، راح يجون. شكو؟ ليش مستعجلة؟ ها زينو، يا ريت انت هم تجين ويانا. لا حنين، حميد اذا يعرف راح يعصب حيل. استغفر الله يا رب، هذا حميد طلع اسوأ من عمو نعمان. ها شبيه هذا؟ ليش عقله قديم؟ حنين، نبهتي سنان مو؟ يعني ما راح يقول شي نعمان؟ ها ترى راح تدمرينا والله. لا لا، لا تخافين، انا نبهته صفية. يلا ما دام جوي خالة ايمان وجنان خلينا نطلع. وينكم انتو؟ ها خلص النهار واحنا بعدنا ما رحنا على البحر. يا دوب تحضر نست حسنية، يلا يلا. زينو حبيبتي، الصالون بامانتك، ايه؟ لا يظل بالك حبيبتي. أنا هم أجي ماما. لا، ما يصير تجي. ايه خليه يجي، شكو بيها؟ يلا تعال. ايه خليه يجي لعد. ماما تعالوا يلا، الماي كلش حلو. ليش سناء؟ لا تروحين البعيد بنتي، اخاف المي يسحبش لي جوا، ديري بالك بنتي، بعدين ما يبقى لك اثر بنتي، يصيرين جوا بقاع البحر. اوي الله يستر. بعدين نعمان راح يموتني. اوف تمام. لك اوس، لا تلزق بالبنات حقير، اطلع من هناك يلا. على من تطلع؟ كله على ابوك، عقله وفكره بالبنات. ايه خوب انت ما صدقتي. ادبسز لك. يعني انتوا جيتوا تتعاركون هنا حنين؟ الخاطر الله. لا جينا ناكل رقي. ست حسنية، احنا جايين على البحر، انت ايش لابسة؟ ها لو لابسة شرشف مو كان احسن لك؟ الشمس ما راح تفوت بجسمك بعدين. اي صفية، ايش قد تضحكين انت؟ اني جسمي ما يتحمل الشمس وتأذيني. تقولي اخجل من وزني ست حسنية، ما بيها شي ترى. دباعي علي، اني مثل كليوباترا، الف الحمد لله يا ربي، لا اخجل لا شي، الله خالقني حلوة من اساسي وما ناقصني كل شي. يلا بنات باي. اوي صفيش انتبهي الله يخليك. لحقوني، ساعدوني. لحقوا لحقوا. صفية، صفية دير بالك الله يخليك. ساعدونا. ساعدونا، راح اموت، ساعدونا. بسرعة بسرعة. صفية. صفية. صفية صفية صفية، ساعدوها يا ناس، ساعدوها. اجي اجي راح ياخذك. الحقوني يا ناس. انقذها على السريع، بسرعة، طلعها طلعها. أعزائي المشاهدين، هناك حادث غرق أثناء السباحة في الساحل. ماما افتح عيونك عافية. خالة صفية، خالة صفية. ماما حبيبتي ساعدها الله يخليك، ما اريدها تموت عمو، انقذ امي، ما اريدها تموت. صفية. عيونك، الله صفية قومي صفية. انت منو؟ لك ايش بيك؟ انا انقذتك. ولك تعال هنا ادبسز، زين تسوي؟ صفية صفية، على كيفك يا تعال. هذا خلصك من أوه. الموت. ما عنك.